هو انت بتصدق ان الحظ الحلو بيتنقل من واحد للتاني؟ سبونج بوب عنده دبوس كرافته بيجيب الحظ، وكل ما يلبسه حظه بيبقى في السما. بس فجأة الدبوس ده ضاع منه وحظه اتقلب وبقى نحس النحس. وفي الناحية التانية حظ شفيق اتعدل، والدنيا ضحكت له لدرجة ان طلع له شعر ذهبي وتقيل في راسه. لما سبونج بوب بيكون لابس دبوس الحظ بيبقى متأمن من أي بهدلة، لدرجة انه عدى الشارع وهو مغمي عينيه، وحتى لما وقع في البلاعة طلع له عامل وأنقذه. سبونج بوب كان فرحان جدا وهو بيوري الناس دبوس الحظ، وطول ما هو لابسه كان يومه عسل وقشطة. بس شفيق ما كانش مقتنع وقاله ده كلام فارغ. فرد سبونج بوب: يا شفيق عيب كده، ده اللي مبيؤمنش بالحظ بيجيب النحس لنفسه. بعد ما سبونج بوب روح وقلع الدبوس كل حظه الحلو طار والبيت اتقلب فوقاني تحتاني. تاني يوم اتكعبل وواقع من على السلم وجاء يلبس الدبوس من القهوش، فقعد يدور عليه في البيت زي المجنون. دبوس الحظ بتاعي ضاع، ولأنه كان هيتأخر على الشغل نزل من غيره، ونتيجة لده النحس بقى وراه وقع في البلاعة واضطر يطلع لوحده. وبعدها على طول ست عجوزة أخدت كل اللي معاه. الشغل كمان بقى قفيل جدا، المقصوصة بتاعته نملت وأقراص البرجر اتحرقت وولعت نار، والزبائن قرفوا من الأكل. من كتر الهم سبونج بوب اترمى على الأرض، وهنا مستر سلطع خاف على أرباحه فمشى الزباين وطرد النحس من المطعم. وإيده سبونج بوب وشفيق إجازة. شفيق لقى شعرة طلعت في راسه وافتكر إن حظ سبونج بوب اتنقل له، أما سبونج بوب فراح لسيطا مهموم يفضفض معاه. فسيطا قاله: أنا ملمسكش بعصاية عشان نحسك ميمسكش فيا، واقترح عليه يشوف تعويذة حظ تانية. سبونج بوب حاول يمسك راجل أرنب بحري بس الأرنب رفض. في نفس الوقت شفيق بقى عنده راس كاملة من الشعر الذهبي وعزفه كسر الدنيا، وقال له: في ناس معاها الحظ كله يا سبونج بوب، بس انت مش منهم. سبونج بوب انهار وقعد يعيط، وفي اللحظة دي دبوس الحظ ظهر. سبونج بوب استوعب انه كان لابسه طول اليوم ومع ذلك كان منحوس، يعني الدبوس ما بيجيبش حظ ولا حاجة. فراح رميه في الزبالة بقلب جامد، وفي ثانية وقعت عليه خزنة حديد من السماء. عشان يشتري دماغه رجع لبس الدبوس تاني، فالحظ الحلو رجع له، وشفيق حظه اتقلب ومبقاش عارف يعزف مزيكا حلوة تاني.